أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن المتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلمان المجاني. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب مالك يوم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين صدق الله